محبي اثاث ثقة، اسعد الله مساءكم بكل خير ومرحبا بكم خوتنا في محلكم، محل اثاث ثقة اللي متواجد بمدينة القليعه، ولاية تيبازا. عندنا تلقاو كامل انواع الاثاث المنزلي، les chambres à coucher، les salons، les bahuts، les tables salle à manger، les argenteries، les argenteries de coin، كامل انواع الاثاث المنزلي ولواحقه تلقاوهم هنا في محل اثاث ثقه. ورانا فاتحين خوتنا من الساعة 8 صباحا الى غاية الساعة 10 ليلا على جالكم انتوما، باش نقدموا لكم وباش نوري لكم افخم واروع السلع الموجودة عندنا. خوتنا، بلا ما نطولوا عليكم، اليوم باذن الله حضرنا لكم العاصمة الالمانيه، غرفة نوم تحت اسم برلين، راهي حاضره معنا ولا عاودت ولات لينا في محل اثاث ثقه، مصنوعة كامل en bois hêtre، très très bien fini. ما نطولش عليكم ونروحوا للشرح تاعها. العزاز، كما قلنا لكم في البداية تاع الفيديو تاعنا، العاصمة الالمانية برلين راهي حاضره في محل اثاث ثقه. هاي لكم خوتنا غرفة نوم برلين، بسم الله ما شاء الله خوتنا، اسم على مسمى، راهي كامل en bois hêtre خوتنا في ال plan، حاجة ما شاء الله، حاجة très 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 bien finie و très bien solide. la solidité و la finition خوتنا تلقاها في هذه الغرفه، بسم الله ما شاء الله. خوتنا، فيها quatre portes coulissantes تجليسي بها، راهي تاعها خوتنا ouverture facile، حاجة ما شاء الله، بهذا ال motif خوتنا اللي راهو ب les coupes 45 هنا بال flammé، حاجة ما شاء الله، اللي راهو en bois hêtre، حاجة قوة خوتنا. هذا poignée motif، حاجة ما شاء الله. خوتنا، قلنا لكم الغرفة تاعنا فيها quatre portes coulissantes، deux portes à panneaux خوتنا و deux portes خوتنا تاع ال milieu راهم miroir بال noir، حاجة ما شاء الله في ال plan، حاجة الله يبارك خوتي العزاز. و la finition خويا تسمعها وتشوفها في محل اثاث ثقه، très très bien fini، حاجة الله يبارك بال flammé، حاجة ما شاء الله. شوفوا les poignées تاع la chambre تاعنا ولا تاع les portes تاعنا، حاجة قوه، حاجة الله يبارك بال motif هنا، حاجة قوة خوتنا، حاجة ما شاء الله في ال plan، très très bien fini، حاجة ما شاء الله. نروحوا للتقسيم الداخلي تاع الغرفة تاعنا اللي راهو جانا style dressing، حاجة ما شاء الله، quatre étagères، حاجة الله يبارك خوتنا. وشوفوا l'espace بين l'étagère و l'étagère، يعني هذه الغرفة ترفد خير وبركه، حاجة ما شاء الله. نروحوا للتقسيم تاع الابواب الوسطى. شوفوا خوتنا، عندكم deux espaces pour la tringle، عندكم deux étagères خوتنا، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك. بلا ما ننساو حاجة مهمة في الغرفة تاعنا وهي l'incision خوتي، حاجة الله يبارك، اللي زاد اطباع وعطى ذوق و charme la chambre تاعنا، حاجة ما شاء الله. يعني هنا هذا الزجاج راهو محفور خوتنا، هذا ماشي dessin، هذا زجاج محفور خوتي العزاز، حاجة الله يبارك. هذا فيما يخص la garde-robe تاع الغرفة تاعنا. نروحوا نشوفوا خوتنا عنصر مهم في la chambre اللي هو le lit تاع la chambre تاعنا. خوتنا، على فكرة le lit هذايا راهو standard 1 mètre 90 على 1 mètre 60. encadrement تاع le lit تاعنا خوتنا راهو كامل en bois hêtre، حاجة الله يبارك في ال plan ما شاء الله، وراهو capitonné. شوفوا التقسيم تاع ال capitonnage خوتنا، حاجة ما شاء الله، اللي درناه بلونين خوتنا، مزيج من اللون الاسود واللون الذهبي اللي عطانا تحفة فنيه، بسم الله ما شاء الله. نروحوا le petit dossier تاعنا خوتنا، كذلك راهو en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. بلا ما نساو خوتي العزاز la table de nuit تاع la chambre تاعنا اللي جاية شابه ما شاء الله، قاعدة زجاجيه بال galaxy noir و des tiroirs برايه télescopiques، ouverture facile. شوفوا الخدمة خوتنا، حاجة الله يبارك، وهي كذلك راهي en bois hêtre. انا الحاجة المهمة واللي تعجبني في la chambre اللي هي la coiffeuse خوتنا، بسم الله ما شاء الله، جات بشكل مغاير، جات ب système شباب بزاف وجديد خوتنا. bon، اول حاجة راهي جاية style L خوتنا، كيما راكم تشوفوا فيها، la coiffeuse هذه راهي style L، قاعدة زجاجيه، حاجة ما شاء الله خوتي. encadrement تاعها راهو كامل en bois hêtre، فيها trois tiroirs هنا خوتنا كبار كما راكم تشوفوا خوتي العزاز، فيهم خاصية الفتح السريع خوتنا، ouverture facile، rail télescopique كما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. عندكم tiroir هنايا خوتي العزاز اللي راهو بزاف شباب والعمق تاعو كبير خوتنا، حاجة الله يبارك. تحبوا تخلوا la coiffeuse تاعكم هكذا خوتي، ولا تحبوا تقسموها en deux، la console هذه تخيروا لها مكان في الزاوية تاع الغرفة تاعكم اللي تزيد تطبع لكم الغرفه، وهذه مثلا ديروها في زاوية اخرى، يعني تحبوا تلصقوهم ولا تحبوا تسيباريهم، ما شاء الله كما راكم تشوفوا خوتنا. هذه هي، هذا كان فيما يخص الشرح تاع la chambre تاعنا برلين. الناس اللي راهي intéressée باش تشري matelas ولا sommier، نقول لكم رانا ندير لكم pack promotion اللي يدير 4 ملايين au lieu اللي تشريه ب 5 ملايين و500. واش فيه هذا le pack خوتنا؟ فيه sommier coffré كامل en bois rouge، حاجة solide بال mécanisme خوتنا، حاجة الله يبارك. نزيد لكم matelas D30 تطلع 19 خوتنا، فيها الجهة تاع الشتاء والجهة تاع الصيف وال garantie à vie. فوق هذا الشيء خوتنا نزيد لكم. بوف وين تريح العروسه، ونزيد لكم porte-manteau خاوتنا وين تعلقوا حوايجكم، ونزيد لكم 4 مخايد. وفيما يخص غرفة نوم برلين، الناس اللي حابة تحجز عفوا تتصل بينا ورانا في الخدمة وسلام.